بمناسبة قدوم الشهر الفضيل كل عام وأنتم بخير والله يتقبل الطاعات. راح نبلش الموسم الثاني لبرنامج سبيشال كار، طرب، أكشن، تميز، يعني شيء ينعش الفؤاد. السلام عليكم ورحمة الله. نيسان باترول سيارة عائلية بامتياز، بس السيارة المعنى مو أي امتياز عادي، بقوة 700 حصان. خلينا نبلش أكشن وطرب. بسم الله نبدأ على الحلبة. هيا بنا. أثناء مشاهدتك للحلقة أعطينا تقييمك للسيارة من 100. بسم الله نبدأ أكشن. نيسان باترول كلياتنا بنعرف ستوك 400 حصان، محرك V8 5600 سي سي. هذا الوحش خبرتكم 700 حصان. لازم نطربكم ونوريكم تسارع لهذا الوحش مشان تستوعبوا القوة تاعته. اربط حزامك يا عمور، ماسك منيح. بسم الله الرحمن الرحيم، دوسة. ما شاء الله ما شاء الله، 200 على الخفيف. حمسناكم واعطيناكم اكشن. خلينا ناخذ فاصل صغير نحكي لكم عن واحد من منتجات موبر. راح نحكي عن نظام هايجين اير او الهواء المنقى، او اذا بدك اوزون تريتمنت. هذا الجهاز بيساوي سحر بالسيارة. شو وظيفة هذا الجهاز؟ دائما في ريحة لكل سيارة مهما كان نوعها، ودائما لما انت تستخدم السيارة ممكن تشم ريحة سيئة، او شخص بدخن بالسيارة، او انت اطفالك بحطوا اشياء يعني بدمروا السيارة من جوا. السبب الرئيسي للروائح الكريهة هي البكتيريا. هذا الجهاز بيقضي على 99.99.99% من البكتيريا، فالسيارة بتكون نظيفة لدرجة انه ما فيها بكتيريا نهائيا، فما فيها اي ريحة مضرة. هذا الجهاز ما في اي مواد كيميائية فيه، فانت لما تجلس بالسيارة بعد ما يساووا تنظيف السيارة ما في اي ضرر عليك نهائيا. هذا الجهاز اللي بيساوي كل العملية. بسحب الهواء، بيطلع اوزون، برجع بسحب الاوزون وبطلع هواء نقي 100%. خلال 15 دقيقة السيارة بتصير نظيفة 100%. بعد ما تخلص العملية، لما تفتح باب السيارة وتشم الهواء اللي جوا السيارة راح ينتعش الفؤاد تاعك وتصير بعالم آخر من النظافة. هاي الجهاز خلال العملية ما بصير أي شخص يفتح باب السيارة لأنه بخرب العملية. وهلأ راح يحطوا زي تحذير كون أعلى السيارة إنه ممنوع حد يفتح باب السيارة نهائياً. هلا كلياتنا بنعرف النيسان باترول حجمه عملاق، يعني وزنه عملاق. من الميزات بهاي السيارة قبل التعديل انه عليها بريكات معدلة، الديسكات الامامية معدلة والديسكات الخلفية معدلين، وايضا فحمات البريك معدلين مشان يعطوك احسن تماسك ممكن مع وزنه الكبير. صراحة قوة البريك مع قوة السيارة ممتازة. السيارة من ناحية الشكل الخارجي ما عليها أي تعديلات. الصادم الأمامي والصادم الخلفي زي مقصرين مشان السيارة بإمكانك تروح فيها على الأوفرود عادي، ما عندك مشاكل. الجراوند كليرنس يعني انت بتدخل اوفرود عنيف بهاي السيارة عادي طبيعي. السيارة عليها جنوط مخففة من نوع ريز حجمهم 20 انش، فمعطين تحسين بالأداء، برضه بتخفف وزن هذا الوحش
بتحسن من أدائه. قلت لكم 700 حصان، من وين أجوا الهورس باور؟ هلا نيسان باترول على محرك التنفس الطبيعي مستحيل يجيب هاي الأرقام، مستحيل. أسهل طريقة مشان تزيد الهورس باور يا تركب تيربو يا سوبر تشارج يا برو تشارج. هاي السيارة عليها سوبر تشارج من نوع ويبل، حجمه 2.9 لتر، مساوي أكشن عنيف. هلا أي سيارة أنت بتركب عليها سوبر تشارج وهي بالأساس مو سوبر تشارج، فالبساتين تاعت هاي السيارة ما راح تستحمل قوة السيارة، راح يدوبوا. المواد المستخدمين ما بيستحملوا كمية الهواء اللي بدخل وحرارة هذا الهواء، فراح يخربوا. هاي السيارة عليها بساتين معدلين، البساتين المعدلين هدول مصنوعين من مواد جدا قوية بتستحمل الحرارة، ولكن أيضا الدرعان اللي بيمسكوا البساتين ما راح يستحملوا كمية الهواء اللي بخبطوا البساتين، بيقولوا لهم انزلوا واطلعوا. فدرعان السيارة معدلة، بساتين ودرعان معدلين. الكرانك ما تم تعديله، ليش؟ صراحة الكرانك تاع نيسان باترول الستوك بيستحمل وعايش الموتور والأمور طيبة. نعطيكم دوسة ثانية. ان شاء الله يكون الصوت طالع معكم، لانه صراحه الصوت الباك فاير خيال علمي بالاكزوست ورا. اكزوست السياره معدل من شركه بولت الكويتيه. صراحه الاكزوست خيالي، صوته مو عالي وانت بتمشي شوي، ولكن لما تدوس صوت طربي جميل مميز. من الميزات الموجوده بهاي السياره ايضا انه عليها ميثانول كت. شو الميثانول كت؟ شفتوا بالصندوق الخلفي موجود تانك، هذا التانك جنبه مضخه. جوا التانك بتم وضع خليط من الميثانول. هذا الميثانول هو عبارة عن كحول بنخلط بنسبة 50% ميثانول 50% مي، بنحطه بهذا التانك. من خلال برمجة السيارة هاي المضخة تاعت التانك الخلفي بتضخ هذا الخليط للمحرك لعند المحرك حسب البرمجة. فدائما الناس كيف بتبرمجها؟ انه لما تكون انت دايس فل يعني بدك قوة السيارة، هاي المضخة بتشتغل بتبخ الميثانول والخليط. هلا هاي السيارة مشبوكين، شفتوا البخاخات راكبين على السوبر تشارج بالاعلى، بضخوا هذا الخليط، بدخل هذا الخليط مع الهواء بدخل على غرفة الاحتراق. وظيفة هذا الخليط يبرد غرفة الاحتراق وبنفس الوقت يخلي الاحتراق عالي جدا. هلا الحرارة عدوة اي سيارة معدلة، فلما يكون حرارة البترول مع الدوس وغرفة الاحتراق عالية جدا، ممكن البترول يصير الانفجار قبل ما يدخل على غرفة الاحتراق، يعني ما يصير الانفجار من جراء البوجية الشرارة تاعتها. فهاي مشكلة، هاي ممكن تضحي بالمحرك تاعك. فخليط الميثانول هاد بيساوي تنظيف لغرفة الاحتراق وبنفس الوقت ببرد غرفة الاحتراق وبعطيك ريلاكس للمحرك وبعطيك قوة للسيارة. دوسة صغيرة لعيونكم. إن شاء الله. دب عملاق طاير. ما شاء الله. لا يفوتكم تشاهدوا الحلقات السابقة لبرنامج سبيشال كار. إقلاع مباشر. كله فرق، كله أكشن. صوت ال AMG طرب والبرابوس طرب أكثر.
الميثانول هل بيتم استخدامه على كل أنواع المحركات؟ هلا انت بامكانك تحط ميثانول كيت على سيارات تنفس طبيعي. شو يعني تنفس طبيعي؟ يعني ما في تيربو، ما في سوبر تشارج، ما في برو تشارج، ولكن النتيجه بتكون قليله، مو زي سياره عليها شاحن. فانت اذا سياره عاديه بتزيد تقريبا 10 حصان، ولكن اذا السياره عليها تيربو او سوبر تشارج او برو تشارج ممكن تزيد الهورس باور تاع السياره من 50 ل 100 حصان، ممكن زياده شوي صغيره. فيعني شايفين هاي الارقام خياليه. هاي الخلطة السحرية تاعت السيارة صراحة ميكس عجيب، مشغل السيارة بطريقة فنية جميلة. السيارة ديلي يوز، البوست تاع السوبر تشارج تقريبا 12 بي اس اي، ففي كمية هواء بتدخل قوية جوا غرفة الاحتراق. تستخدم الموتر كل يوم ما عندك أي مشكلة. المكيف تاع السيارة شغال ما شاء الله، فريزر، اوبشن، مواصفات، كل إشي شغال بالسيارة. ما تم إنه تفصل أي إشي من السيارة. السيارة مصات الصدمات تاعتها ستوك وكالة. شايفين السيارة مريحة جدا. هلا احنا حكينا انه سوبر تشارج و12 بي اس اي. طب البترول في خلطة سحرية؟ بترول محطة عادي مع الميثانول. وبنفس الوقت بخاخات السيارة تاعون النيسان باترول الأساسيين ما تم تعديل أي شيء عليهم. كمبيوتر السيارة وكالة ستوك، بسوي له فلاش برمجوا عليه. إن شاء الله قريبا جدا بسوي لكم حلقة على قصة الكمبيوترات والبرمجة. شو يعني كمبيوتر تسوي له فلاش؟ شو يعني تحط كمبيوتر معدل أو ستاند ألون كمبيوتر. نعطيكم دوسة صغيرة. هاي السيارة دفع رباعي، ما في مزح معها لأي سيارة رياضية قوية. C63 هاي السيارة بتطلع عنها. BMW M3 M4 هاي السيارة بتطلع عنها. موستنج 5.0 هاي السيارة بتطلع عنها وهي مرتاحة. ميزة هاي السيارة دفع رباعي شغال، ولا حصان ضايع، كلهم موجودين بالشارع. نعطيكم دوسة صغيرة، شوفوا الأكشن الحبيب. إن شاء الله مش ملحق على RPM. ما شاء الله، والله موتر صاحي. بنعش فؤادك تنبسط. بعطيك طرب واكشن. المحم سيارات معدله، دير بالكم. تشوف نيسان باترول تقول لا هذا وزنه كثير كبير ما راح يطلع منه. هذا وحش صاحي. شفت التسارع؟ صوت الطرب خيالي صراحة بهذا الموتر. الله يبارك ما شاء الله. شايفين السيارة عليها عدادات اللي هو الحرارة، وأيضا حرارة الاير فيول ريشيو، معدل يعني الاحتراق والانبعاثات اللي تطلع من الاكزوست. في عداد هون صغير تاع نظام الميثانول سيستم، وأيضا بعطيك البوست، فأنت بتكون عارف الوضع 100% شغال الميثانول ولا لا. طبعا السيارة كلها بنعرف نيسان باترول دفع رباعي. هاي السيارة لساتها دفع رباعي شغال 24 ساعة. الجير بوكس يعتبر ستوك، ولكن الكلاتشات تاعت الجير معدلة مشان تستحمل هاي القوة وتستحمل عزم الدوران العالي. شايفين الجير مبسوط، النسب تاعته ممتازة جدا كسيارة عائلية. ما شاء الله المكيف تاع السيارة فريزر مع السوبر تشارج، فريزر زيادة. الله يبارك. دوسة صغيرة لعيون عمور. عمور بده الدوسة من زيرو. حاضرين يا عمور، بسم الله يلا. التعديل ما له حدود. الحدود مش موجودة بعالم التعديل. طول ما أنت بتدفع وبتشتغل شغل علمي النتيجة بتزيد. ولكن هاي السيارة تقدر تستخدمها كل يوم، وقوتها 700 حصان على الفول باور تاعها دائما 24 ساعة. فأنت تستمتع
24 ساعة. هاي ميزة هاي السيارة. من ناحية الحرارة السيارة ما شاء الله ما بتحمى بالمرة، ولكن السيارة أيضا عليها مراوح معدلين للروديتر مشان تضمن أنه يكون التبريد سريع جدا، بالذات أنه فيه سوبر تشارج. ولكن شايفين الحرارة، إحنا جلدنا الموتر على الحلبة والأمور طيبة. شوف الحرارة ولا كأنه في شيء. اللي بقول لك فيه هورس باور أكثر بنيسان باترول صح، ولكن هاي السيارة تستخدمها كل يوم ما عندك أي مشكلة. وصلت حلقتنا للنهاية، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا. بحب أشكر صديقي وأخوي محمد الجابري صاحب هاي السيارة، كراج سب زيرو. أكيد كراج معروف جدا بعالم التزويد والتعديل في الإمارات وحتى بالخليج كامل، كلهم بيعرفوا كراج سب زيرو. ما شاء الله النتائج قوية جدا، بالذات مع مهرجان ليوا للسيارات والأكشن. عندك سيارة مزودة، عندك سيارة معدلة، تواصل معي عبر حسابي على الانستغرام وإن شاء الله يكون في نصيب ونجرب سيارتك ونزورك ببلدك. نحو شعارنا الدائم للعالمية باسم العرب مع عرب جي تي. في أمان الله.